حيهم. بعد الكارثة اللي صارت الفترة الأخيرة والفيضانات اللي اجتاحت البلاد خاصة جنوب تايلاند، حبينا انه نمر على المنطقة اللي أول مرة تحصل فيها الفيضانات، منطقة أو مدينة هاتياي، مدينة بانكوك المصغرة كما تسمى. فخلوكم معانا عشان تتعرفوا على المنطقة بعد الكارثة. شوفوا السيارة هذه، شوف. طبعا هذه المنطقة اللي غرقت، اللي كان منسوب المياه جدا عالي، أغلب المكان تنظف، لكن باقي شويات ناس قاعدين ينظفوا محلاتهم. شوف هذا المكان كله كان غرقان، سبحان الله. شوفوا منسوب الموية كيف كان. شوف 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 شوف، شوفوا كيف هذا، شو اسمه ده، السوبر ماركت ده، شايفين كيف منسوب المياه تقريبا الربع للنص. هذا المكان كان كله غرقان. شوفوا هذا المكان، هذا الفندق اللي ينزلوا فيه الماليزيين. أتوقع إن الماليزيين انعزقوا هنا، في مقاطع نزلت إنه الماليزيين معزوقين في الفنادق في الأدوار العلوية طبعا، والمكان هذا كله غرقان. لكن هي كده الحياة لازم تستمر وأتنظف المكان. هذه الفنادق الماليزيين اللي كانوا ينزلوا فيها، شوفوا كيف معدوم لسه، يعني ما تنظف كامل. You know the whole Park New Garden rock. شوف السيارات حلوة ما شاء الله. تخيل المكان هذا كان كله غرقان. بابا. شوف هذا جوا هنا كان كله غرقان. يلا معوضين خير. شوف معوضين خير، معوضين خير يا رب، إن شاء الله يا رب. الحياة لازم تستمر يا إخوان، والتايلنديين قدها وقدود. اكتشفت إنه الناس راضين بالقدر خيره وشره، يعني ما حد زعل على الموضوع، يعني كلهم كانوا مبتسمين وكلهم، شوف شوف. والله أنا كان ودي أجي في الأيام الأولى اللي هي من بعد الفيضانات، كانت المناظر مرة موحشة، لكن كنا قاعدين نسوي الأعمال الخيرية، ما كان عندنا وقت. شوف. شوفوا، الله يعوضهم خير، الله يعوضهم خير يا رب، الله يعوضهم خير. شوفوا العمال نازلين ينظفوا الشوارع. هذه الحياة ما بعد الفيضانات في هنجاي، مدينة هنجاي العاصمة المصغرة، يسموها العاصمة المصغرة. شوف هذه برضو من ضمن المناطق اللي كانت غرقانة منكوبة، فقاعدين يشفطوا الموية لسه، لسه حتى ما خلصوا. شوف. شايف؟ شوف طبعا، شوف أغلب المحلات مسوين تخفيضات. كلهم متواجدين، عمال النظافة والمسؤولين متواجدين في المنطقة كلها كاملة. فالمنطقة هذه من المناطق الغرقانة، يعني اللي منسوب المياه فيها مرة ارتفع. فقلنا إيش، نغطي لكم المكان قد ما نقدر، وفي نفس الوقت بنشوف الأشياء الرخيصة، يقولوا إنهم مسوين تخفيضات على كل حاجة. يعني تعرفوا وقت الفيضانات الموية تخش، فالأغراض تتصفى ويعملوا عليها تخفيضات رخيص. Look, look. شوف هذه السيارة، شوف، لا إله إلا الله، انأكلت من الفيضانات. السلام عليكم. Okay. ขอบคุณครับ. هذول عمال النظافة. شوف الأغراض. السلام عليكم، السلام عليكم. ขอบคุณครับ. شوف هنا تخفيضات على كيف كيفكم يا اخوان. احنا جايين بس نستطلع، ما بنشتري شيء. نستكشف. ما شاء الله والله الشعب. الشعب التايلندي المبتسم يا اخوان. والله الشعب التايلندي المبتسم. شوف اي واحد اسوي له hi يسوي له hi. السلام عليكم. Hi, hi. شوف طبعا هذا الحي الصيني، الحي الصيني في هانجاي. تمام. أم العيال قاعدة تشوف الأغراض، يمكن في شيء من هنية ولا من هنية يناسبها. خدي، كله رخيص، رخيص. طبعا هذا الحي الصيني. كمية بشر على مد النظر. والله كمية بشر على مد النظر، فاكين فرش. افتكرت أيام الحرم والله العظيم. شوف سبحان الله يا أخي، بعض الأشياء تذكرني بأشياء، كل شيء حولي يذكرني بشيء، حتى البسط والبيوت والأشياء لك فيها شيء. طيب هذا خارج عن الموضوع يعني. المهم، افتكرت البسطات. شفتوا البسطات زمان لما كانت الناس تفرش، بغيت أشيل راسها، لما كانت الناس تفرش سجاجيدها وفرشاتها وكانوا يبيعوا أغراض وزي كذا، هذا اللي افتكرته والله. كذا هذا جاني الإحساس اللي حول الحرم وحوالين الحرم، اللي هو المدعى وغزة. فشوف، الله يعوضهم خير بس، والحياة ترجع إن شاء الله. هي كذا الحياة يا أخوان. شوف هنا ملابس. شعب، شعب. อะไรต่ออะไรครับ ค่ะ เข้ามาไม่ได้นะคะ ขอโทษนะคะ โอ้ โอเค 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 ค่ะ ตัวละ 100 จ้ะ والله ما أدري بكم. والله ملابس حلوة، بس خلاص معدومة بالموية. تخيلوا هذا كله خش موية. تخيلوا عاد المنظر كيف. بس يبغاله غسيل بس. شوف هذا كله ترش موية. Okay, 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 okay. ماشي، ماشي. طبعا هذا كله ترش بالموية يا اخوان. شوف، شوف هذا. طبعا هذه من الملابس ايش اللي طشت فيها مويه، خشت فيها مويه. شوف، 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 شوف. ارمي يا ولد، روح. اي، طير. سلام. سلم. Okay, tak apa, tak apa, kita ini. هي تقول انتبهي لا يصقع. ملابس جديدة يا اخوان، بس ايش اللي صار؟ من الفيضانات انعدمت، فراح ايش؟ راح يفكوها ويغسلوها ويبيعوها براس مالها، يمكن أقل كمان. أهم شيء يصرفوها خلاص. Ni, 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 ni. 50. Dulu, dulu. Okay. طبعا سألتها قلت لها بكم، قالت لي كانوا يبيعوا الحبة ب200، 250، الحين صاروا يبيعوا ب50 بات، ولا راس المال كمان. والله هي حلوة صراحة. أشوف إذا شيء ناسبني أخذه. يلا خلينا نروح على منطقة ثانية خلاص. جينا هنا ثاني مرة، برضو ملابس. الله، كمية بشر على مد النظر، كمية بشر على مد النظر يا اخوان. عاد اعذرونا اذا في مناظر كذا ولا كذا، تحملونا عاد، هي كذا تايلاند. الله يهدي المسلمين كلهم، الله يهدي الجميع يا رب. هنا شوف اغراض. يرزقهم يا رب. هنا برضو ملابس. لا، لا. الملابس. هذه فوط. ريهام، كان ساقهم هادولو. والله أنا شوف غطيت نفسي شمس، سبحان الله، لنا أسبوع وأكثر ما كنا نشوف الشمس. الحين لما جات، جات، يعني نورت، نورت وشرفت والله العظيم. شوف شمس، شمس يا إخوان، حارقة. كل شيء تخفيض. قاعد أصور وأصور وانصقعت في العمود، قاعد يضحكوا علي.